عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد ومع جديدة. إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة، وإن شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا أكثر. ديما قولوا آمين، ما تعرفوش وقتاش ربي يحقق لكم الدعوة للأمنية متاعكم، وإن شاء الله ربي يعطيكم الناس الكل على قد قلوبكم. كالعادة والعوايد ما جاتش يديا فارغة، وجبت لكم معايا الريسيت حلوة وبنينة برشا اللي هي بريوش تركي. نعطيكم برشا تفاصيل ونصائح في وسط الفيديو. من تويكا خلينا ناخذ المكونات متاعنا. نحتاجو أول حاجة نحتاجوها هي كيلو فرينة، عنا زادة زوز كعبات عظم. في وسط الفيديو أنا نقولكم كيفاش تستعملوهم. تاخو أي كيس عندك تكيل بيه، كيس حليب دافي، كيس ماء دافي، ونفس الكيس تعمل بيه كيس زيت نباتي ولا زيت زيتونة اللي متوفر عندك. عنا باكو خميرة متاع خبز، باكو سكر فاني. بالنسبة للسكر حبيبات عنا 6 مغارف كبار سكر حبيبات، ونحتاجو رشة ملح صغيرة. هذه المكونات متاعنا بسيطة على الاخر، موجودة في كل دار وما تتكلفش كيما عودتكم. أول إيتاب تقوموا بيها تاخذوا الماء والحليب، ندفيوهم فوق الغاز، نصبوهم مع بعضهم، نزيدوا معاهم السكر حبيبات، نحركوهم، ومن بعديك نزيدوا الخميرة متاع الخبز. دونك سوفي زدنا احنا خميرة الخبز، ناخذوا اكزاز كعبات عظم ونفصلوهم، نخليو الابيض نستعملوه توا في البات، والاصفر توا انا نوريكم كيفاش باش تستعملوه في اخر الفيديو. نزيدوا شويه فرينه بطبيعه تحركوها بالفوي باش العظم نتاعنا يتحل مع الحليب والماء، وبالطبيعه نزيدوا الفرينه ونزيدوا الزيت نتاعنا، ونكملوا نحطوا السكر فاني باش ينحي لنا الريحه نتاع العظم، والرشه نتاع الملح الصغيره ما تنسوهاش. نحركوهم شويه بالفوي، ومن بعديك شنو باش نعملوا؟ نقعدوا نزيدوا في الفرينه نتاعنا بشويه بشويه حتى لين تتلمنا البات نتاعنا وتكون متماسكه. بالنسبه للفرينه ديما عندي نفس الملاحظه، ما تقلقوش منها بركه. علاش انا ديما راني نقولها؟ خاطر فما عبيد تلقاهم اول مره مثلا يشوفوا فيديو، يكون الفيديو هذا ما شافوش اللي قبل، دونك لازمهم ديما يكونوا ملمين بالنصائح. اول حاجه تعملها كيما الفرينه، راهو شوفوا فما نوع متاع فرينه يشرب برشا سوائل وفما اللي لا، دونك نجم تحتاج كيلو فرينه كيما اكثر شويه كيما اقل. البات لازم تكون متماسكه. اول حاجه تعملها تحط البات نتاعك تخمر لك بالكدا بالكدا، راهو لازمها البات نتاعنا تخمر مده ساعه ساعه ونص، قد ما تدفيها قد ما تخمر بالكدا باش تجيك من بعديك هشوشه وبنينه. نخرجوا اكل هوا من البات نتاعنا ونبداو نقسموا في البات الى كويرات صغيره. انا استعملت بريسك ما يعادل 15 16 كعبه جاتني. توا انا نوريكم الطريقه كيفاش باش نخدموها. جوست تكوروهم كيما هكاكا وتحطوهم في بلاتو يكون فيه شويه هكايا مرشوش شويه فرينه، والا حتى بابي كويسون عندك محطوط، جوست باش نحطوهم على جنب ونبداو نخدموا بالكعبه بالكعبه. دونك كيما قاعدين تشوفوا هذوما الكعبات نتاعنا هو اللي تحصلت عليهم، وعندي زوز كعبات اخرين محطوطين في البلاتو خاطر ما كفليش البلاتو. بالنسبه توا للاصفر نتاع العظم، شنو عملت انا؟ خذيت 150 غرام زبده، اي نوع نتاع زبده عندك، مش مهم زبده معينه، اي نوع. تذوبها فوق الغاز، تستناها حتى لين تبرد بالكدا، ومن بعديك تزيد عليها اصفر عظمه برك، والاصفر الاخر تخليه باش تدهن بيه البات نتاعك قبل ما تدخلها للفور. كيما فسرت لكم هكا، ركزوا معايا، تعملوا اصفر عظمه تحطوه مع الزبده وتركضوه هكايا بالكدا، راهو يجيب لك البات نتاعك تكون خفيفه وهشوشه وبنينه من داخل. دوك حليت انا القرص الاولانيه، الكويره الاولانيه حليتها بالقلقال. لازم شوفوا ركزوا في الطريقه، باش نعاودها لكم انا مرتين، نعمل لكم زز كعبيط وانتم ركزوا كيفاش نخدم. لازم البات نتاعكم تحلوها الشكل نتاعها مستطيل مش دائري، الشكل نتاعها مستطيل. تاخو الزبده نتاعك اللي فيها اصفر العظمه وتدهن بالفوشه اللي عندك الوجه الكل نتاع البات نتاعك، ندهنوه. وكما قاعدين تشوفوا تقعدوا تطويوا في البات بشويه بشويه، ما تعملوهش روليه، ماهيش رولي راهو، يعني ما تراوليوش البات، لازم تثنيوها البات، تقول عليك تجعد في والا تطبق في حاجه هاكا كما انا وريت لكم هكاك. ومن بعديك تقعدوا تنزلوا عليها بالكف نتاعكم حتى لين تتفطر. لازم تتفطر على الاقل على قد تولي العرض نتاعها قد زوز صوابع نتاع يديك. وقتها انت شنو تعمل؟ تاخو السكينه وتخلي الطرف نتاع البات نتاعك شدت في روحه، وتجي بعده هو بشويه وتاخو السكينه وتشق البات نتاعك الكل للاخر.
شوفوا الطريقة راهي سهلة برشا. تشقوها ومن بعد باش نعملوا الثفيرة كما قاعدين تشوفوا. هاني حتى الكاميرا حاولت نبعدها لكم شوية باش تظهر لكم التصويرة وتفهموا الطريقة. سهلة راهي على الاخر، جوست تعمل الكعبة الاولى تولي الاخرين الكل تعملهم بسهولة تامة وراهي ما تاخوش برشا وقت. بعد ما تعمل الضفيرة شوفوا كيفاش نلويها، جوست تدورها هكية مع بعضها وكالطرف هذاك الفوقاني بالكل تحطه تحت البات باش ما يتحلكش في وسط الفور كي يدخل في درجة حرارة قوية. هاو عاودت كعبة أخرى وريتكم الضفيرة وش نوريكم كيفاش تدوروها. ثبتوا معايا بشوية بشوية حتى لين تدور لكم. بالطبيعة ما تنسيوش الفور متاعكم يكون شاعر على درجة حرارة 200 درجة. وقت اللي تدخل البات متاعك للفور لازم تنقص فيها لل 180 درجة. وما تنسيوش كل واحد وقوة الفور متاعو، خاطر البات متاعنا لازمها تطيب بالكدا من داخل باش ما تقعد الناشي يعني نية. هاوكا شوفوا الطريقة كيفاش عاودت وريتكم، راهي تحفونا على الاخر. والمنظر اولا المنظر متاعها مزيان، حتى في التقديم عندك ضيوف ولا حتى لعائلتك مزيان على الاخر المنظر متاعها. شوفوا محلاها منظرها شكل وردة، وفي نفس الوقت زادة المطعم متاعها والبنة راهي بنينة برشا. المهم زوز حاجات ما لازمكمش تراتيوهم، اللي هو تخمر لك بالكدا البات، تعطيها حظها متاع ساعة ساعة ونص حتى ساعتين باش تخمر بالكدا، وفي نفس الوقت تخليها تطيب بالكدا. هذوما زوز نصائح. ندهنوها احنا باصفر العظمة وندخلوها للفور. توا بالنسبة للزينة أنا راني بالموجود عندي في الدار شوية لوز مرحي، شوية فستق مرحي، شوية نواه كوكو، واللوز إفيلي، وبالطبيعة الشحور. وكهو سهلة على الاخر التزيين متاعها. توا انا البات هذيا راهي بعد ما خرجت لي كيفاش نعملو. انا ديما نعطيه لكم النصيحة هذيا ما تنساوهاش. دوبا ما تخرج اي بات عندك من الفور ديريكتومون تغطيها بمنديله نظيفه باش السخانه الكل اللي تكون في البات في عاوز تخرج في الهواء ترجع تلقى المنديله معرضه لها وترجع على البات نتاعك وتخليها تزيد تطرى وتولي طريه تهبل. توا انا خذيت الشحور متاعي. الشحور ساهل، تاخذوا زوز كيسان سكر عليهم كاس ماء وعصرة قارص وتحطوهم فوق الغاز حتى لين تحسوهم بداو يعقادوا، وكي تمسهم بين صوابعك الزوز تلقاهم يتلصقوا، وقتها تطفي عليه والشحور طايب. انا هاني عملتها بالشحور وحطيت لها كعبة، حطيت لهم اللوز، وحدات اخرين حطيت لهم نواه كوكو، فما الفستق، فما اللوز افيلي. يعني بالنسبه راهو للتزيين جوست نعطيكم انا فكره بسيطه، وانتم هاو كتفننوا اللي تحبوا عليه وتشرهوا عليه تعملوه. شوفوا محلاها المنظر متاعها راهي خاطر سخونه بزاف نشد فيها، راهي طريه وبنينه ومنظرها مزيان برشا. ان شاء الله بالحق تجربوها، وهذه الريزلتا متاعنا. شوفوا ما شاء الله محلاهم. ان شاء الله ما تنسونيش في اللي جيم واللي بارتاج واللي كومنتير، واهم حاجه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس اللي بحذا سبسكرايب تلقاو جرس صغرون تنزل عليها هذيك تفعيل الجرس. نتلقاو في فيديو جديد ومع ريسيت جديده. ما تنسوش الكومنتات، نحبكم برشا. تشاو تشاو، باي باي.